مشاهدينا إلى نقاش العاشرة الآن، والذي سنتحدث فيه اليوم عن موجة البرد التي انتشرت بشكل كبير هذه الفترة، وهناك أيضا حديث عن عدوى فيروسية تتسبب في سعال حاد. سيتدخل معي الطبيب ودكتور خالد حسين. صباح الخير دكتور. صباح النور. دكتور، كيف توضح لنا مواجهة أو الإصابات بنزلات البرد هذه الفترة؟ طبعا أختي، نزلات البرد في هذه الفترة خاصة في فصل الشتاء، أين يكون انتشار هذه الفيروسات أكبر. وهذه الفيروسات يعني تركيباتها الفيروسية الجينية تتحور، لذا نرى كل مرة فيروسات جديدة وتصيب الأطفال والبالغين أيضا. نعم، وهل هي يعني أنفلونزا طبيعية أم هناك فعلا عدوى فيروسية هي التي تسبب هذه الحالات؟ في هذا الوقت الموسمي، إذا كانت الأعراض خفيفة فهذا عادة زكام موسمي طبيعي ولا يحتاج يعني زيارة مريض إذا كانت الأعراض خفيفة. لكن في حالة ما إذا كانت أعراض حادة مصاحبة بدرجة حرارة مرتفعة، يجب على المرضى في هذه الحالة زيارة الطبيب من أجل تشخيص هذه الفيروسات الغير طبيعية. نعم دكتور، وكيف نفرق بين نزلات البرد والأنفلونزا وهذه العدوى الفيروسية؟ هي كما قلت الأخت، الأعراض إذا كانت هذه الأعراض خفيفة فإنها فيروسات موسمية طبيعية. لكن إذا كان سعال حاد يصاحبه درجة حرارة مرتفعة جدا مع آلام مثلا في الأذنين ولا كما نقولوا احنا النهجة لا بوليبني لا ديتريس ريسبيراتوار، يعني صعوبة في التنفس، هذه يحتاج علاج وتشخيص عند الطبيب. وقد تكون فيروسات غير طبيعية يعني موسمية لكن غير طبيعية، فيروسات جديدة ومتحورة. نعم، وكم تدوم فترة المرض وفترة العلاج دكتور؟ فترة المرض والعلاج، فترة المرض في الفيروسات الإنفلونزا عادة ما تكون طويلة نوعا ما، من أسبوع إلى أسبوعين. من أسبوع إلى أسبوعين مهما يكون نوع الفيروس. يعني إذا كانت مناعة الإنسان مناعة مليحة شوية، أن يكون يأكل مليح ويكون عنده يعني مقومات حياة جيدة، تكون فترة الفيروس هذه فترة قصيرة بأسبوع مثلا. إذا كان الإنسان ما يأكلش مليح ويعاني من ضعف مناعة مثلا، ولا الأطفال الصغار، قد تدوم إلى أسبوعين أو ثلاثة. لهذا نرى أنها ترهق نوعا ما المصابين. الوقاية تكون كغيرها من الفيروسات، تكون مثلا كما كنا في كورونا، غسل اليدين بانتظام، الابتعاد عن الأشخاص المصابين، كما قلت تقوية المناعة بالأكل الصحي والنوم الكافي. وإذا رحنا البلاصة وين يكونوا ناس بزاف ولا، لازم ارتداء الكمامات في الأماكن المزدحمة وغسل الأيادي إلى غير ذلك. نعم، عندما تدوم فترة المرض يعني هذه حالة طبيعية دكتور؟ حالة طبيعية، لكن إذا تعدت الأسبوعين لازم لها تشخيص ولازم زيارة الطبيب. مهم. وهل يمكن يعني العلاج في المنزل أو يجب الاعتماد على المضادات الحيوية؟ لا، عادة في الأعراض في الإصابات بنزلات البرد لا يوجد علاج خاص، لأنه هذه فيروسات. والمضادات الحيوية كما نعلم هي يعني تعارض البكتيريا، يعني هذه نمدوها في حالة الإصابة بالبكتيريا. لكن في حالة الإصابة بالفيروسات اللي في هذا الوقت يعني الفيروسات الموسمية، لا يوجد علاج مباشر. يمكن تخفيف الأعراض مثلا بالسوائل الدافئة، لا سوب والأعشاب إلى غير ذلك، مسكنات الألم إذا كان عندنا ألم، قطرات الأنف المالحة بالنسبة للكبار ولا للصغار، وأدوية السعال إذا استدعى الأمر ذلك. لكن المضادات الحيوية لا يجب استعمالها خاصة بالتداوي الذاتي. أنبه إلى جميع الناس لا تستعملون المضادات الحيوية ذاتيا. يجب استشارة الطبيب في حالة سعال مثلا حاد، سعال ما يروحش لمدة أسبوعين، في حالة حمى تكون طالعة بزاف، وفي حالة مثلا الآلام في الأذن، في حالة لا ديتريس ريسبيراتوار يكونوا عندكم يعني صعوبة في التنفس. هذه الحالات اللي ربما تستدعي، ربما هنا البكتيريا هي التي استغلت الفرصة ولصقت في الميكوز يعني تاع الجهاز التنفسي، وتسبب أعراض أخرى حادة يجب على إثرها مضادات حيوية نعم، باستشارة الطبيب نعم طبعا. دكتور، بما أنك تتحدث عن البكتيريا، ما الفرق بينها وبين الفيروسات التي تسبب هذا النوع من العدوى؟
الفيروسات تسبب عدوى، تسبب أعراض خفيفة كما قلت في الأول: انسداد أو سيلان الأنف، عطاس، آلام الحلق، سعال، ارتفاع يكون طفيف في درجة الحرارة، ولا شعور بإرهاق طفيف. لكن البكتيريا إذا استغلت الفرصة راح تكون حمى مرتفعة جدا، راح يكون شعور بإرهاق كبير، رايحنا مالغري نشربوا هادو لاسوب ونستعملوا هادو لي موايا اللي كنا نستعملوهم بكري، لكن ماشي حتروح هذه الحمى ولا تنقص الأعراض. هذه الحالة لازم لنا مضادات حيوية اللي تروح مباشرة لهذه البكتيريا وتقضي عليها، خاصة مثلا في حالات الناس تقول ليزونجين لازم مضادات حيوية. بالفعل ليزونجين هي بكتيريا ويلزم لها مضاد حيوية، خاصة عند الناس اللي أكثر من 3 سنوات. أما في أقل من 3 سنوات لازم استشارة الطبيب قبل شرب أي مضاد حيوي. ومن الأفضل المضادات الحيوية، ليس من الأفضل، لازم مضادات حيوية باستشارة الطبيب. يعني أفهم من كلامك دكتور أن البكتيريا أخطر نوعا ما من الفيروسات. اكزاكتومون، البكتيريا تكون الاعراض تاعها تكون نوعا ما اخطر من الفيروسات، والفيروسات عاده يروحوا غير بالماء الوقايه فقط، لكن البكتيريا لازم لها في اغلب الحالات لازم لها مضادات حيويه. نعم، منذ قليل ذكرت بأنه يعني سعال وحتى نزلات البرد قد تستمر ل15 يوما رغم العلاج. ما الذي يسبب ذلك دكتور؟ هي كما قلت هو ضعف المناعة في هذه الفترة. مثلا في فترة الشتاء يكون الهواء بارد، يمكن أن يضاعف بطانية الأنف والجهاز التنفسي، وبالتالي الفيروسات هذه تدخل بسهولة. وفي فصل الشتاء ثاني يكون تشوفي معي الأخت الناس يقضون وقت أطول في أماكن مغلقة، يسموا شوفاج، ولا هما مجموعة من الأشخاص، وبالتالي يكون هنا الفيروسات سهولة تاع الانتشار تاعهم. على هذيك الحين يكون الأعراض يطولوا نوعا ما، والناس خاصة هنا في الجزائر يعني في طرق الوقاية ماهيش تكون فعلا طرق وقاية كما في البلدان الأخرى، يعني من غسل الأيدي بانتظام والابتعاد عن الأشخاص المصابين. يعني مهما بغى يكون شخص مريض نصيبهم يزوروا، خاصة في فترة العطلة مثلا كما هذه الفترة، نصيبوا مجموعة من الأطفال يروحوا كامل عن جداهم ولا يلتقوا فما، رغم أنه فصل تنتشر فيه بسهولة الفيروسات. شي فرصة تطول شويه الاعراض، ويكون حتى المناعه تاعهم يعني ما ياكلوش مليح الاطفال تاعنا، ما ياكلوش غذاء صحي، مازالهم مع لي شيبسيتو. شي فرصة تكون هنايا المناعه قليله ويكون مده الفيروس طويله. نعم، ما الذي يجب أن نقوم به حتى ندعم جهاز المناعة؟ اول شيء هو الوقايه. قبل ما نروح للمناعه لازم لنا الوقايه بغسل الايدي كما قلت بانتظام، والابتعاد عن الاشخاص المصابين. من حيث تقوية المناعة، الأكل الصحي هو أفضل نقطة نقدر نتحدثوا عليها، لأنه ما نحكيش على الكبار لأنهم هم مسؤولين عن رواحهم، بصح الأطفال الصغار مثلا باش تكلخلوا بياورت ولا تكلخلوا بشيبس ولا تكلخلوا بزريعة ولا تكلخلوا بصوالح هذو اللي يلها بيهم الحلويات هذو، وهما ما هوش الغذاء الصحي هذاك اللي يربي وينمي المناعه تاع الطفل. النوم الكافي ايضا، ذكرا نشوفوا الشاشات، الاطفال مازالهم في الشاشات، يعطولهم الوالدين تاعهم ولا حتى الكبار ما يرقدوش نوم صحي، ما يرقدوش في الليل، تصيبهم سهرانين وبعد الصباح ما ينوضوش بكري. هذو هما اللي تبان لي بلي هذو هما اللي راهم ياثروا على المناعه تاع الناس في الوقت الحالي. نعم، وكنت تحدثت دكتور عن الأماكن المغلقة. يعني هل تنصحون بالتدفئة المركزية؟ التدفئه المركزيه ولا بد، لانه كما قلت لك البرد كيكون بزياده، كيكون البرد شديد تكون الفيروسات تنتشر بكثره، لذلك لازم كوقايه لازم تكون تدفئه. التدفئه المركزيه ما عندناش، انا انصح بها. لازم درجه الحراره تاع جميع الغرف تكون معتدله، ما تكونش بارده، لانه هذا يحمي الكبار ويحمي الصغار ويقلل من ضعف المناعه اللي تحدثنا عليه سابقا. نعم، وأيضا خلال هذه موجة البرد دكتور نلاحظ يعني هناك أشخاص يفضلون ارتداء الكثير من الملابس. كيف تنظر إلى هذه النقطة؟ ارتداء الكثير من الملابس هو أمر وارد وطبيعي ولازم في هذا البرد الشديد، لأنه كما قلت أي برد
اي ضعف في المناعه يخلي الفيروسات اللي تستغل الفرصه ويخليها تدخل الجسم بسهوله وتلعب الدور تاعها بسهوله. الانسان كي يكون دافئ يكون ياكل اكل دافئ، غذاء صحي، نوم صحي، هنا راح يقوي المناعه تاعو اللي تخليه يحارب هذه الفيروسات وتخلي البكتيريا ما تستغلش الفرصه ايضا وتدخل الجسم تاعو. وهذا هو. نعم، ونلاحظ أيضا انتشار هذه هي الفيروسات دكتور على مستوى الأطفال كذلك بكثرة. نعم. نعم، ما هي الأطفال لا يولدون بمناعة ضد هذه الفيروسات. الأطفال كغيرهم من الناس الجهاز المناعي تاعهم يتطور تدريجيا مع مرور الوقت، والتعرض المستمر لهذه الفيروسات يخلي الطفل يوالف هذه الفيروسات ويديفلوبي مناعة ضدهم. لكن ما عندهمش مناعة ضد هذه الفيروسات، ولازم نحميهم كما نحمي أرواحنا بنصحهم بغسل الأيادي والابتعاد عن الأشخاص المصابين والأكل الصحي كما قلت دائما. نعم، يعني الأكل يلعب دور كبير، الأكل الصحي نعم نعم لتدعيم نعم. المناعة. ما هي الأطعمة التي تنصحون بها دكتور، يعني لتساعد المناعة وحتى يعني يمكن من خلالها أن نتفادى نزلات البرد المطولة؟ نعم، بالنسبة للأشخاص الكبار ننصحوهم بالأكل الدافئ كما سوب الخضر وغيرها، حتى يمكن استعانة بالفيتامين سي والفيتامين دي والتعرض لأشعة الشمس. وبالنسبة للأطفال الصغار يعني على حسب السن تاعهم نبداو لهم الأغذية من لاج تاع 6 موا مثلا 6 أشهر، كي نبداو أغذية متنوعة فيها لاصوب، فيها البروتينات من بيض لحوم الى غير ذلك، ومن بعد نولوا تدريجيا نزيدوا في هذا الغذاء الصحي. بصح يعني ما نستعملوش المكملات الغذائيه للاطفال الصغار كما يمكن استعمالهم بالنسبه للكبار. نعم. نعم، هناك أيضا من الشباب الذين يفضلون حتى مع موجات البرد القارس كما ذكرت دكتور، يعني أن يمارسوا رياضة في الهواء الطلق، هل تنصحون بذلك؟ الرياضة في الهواء الطلق كما قلنا الهواء يكون بارد ويمكن أن يضعف بطانية الأنف والجهاز التنفسي، لذا ولا بد من الرياضة. أنا أنصح بالرياضة في كل الأوقات لأني محب للرياضة، لكن من الأفضل تكون هناك لي موين دو بروتيكسيون، كاين دي ماسك يقدروا يديروهم من أجل يعني إيميدي في هذاك اللي يدخل يكون شوية هواء ما يكونش بارد اللي يأثر على الجهاز التنفسي، لكن يمارسوا الرياضة ويواصلوا في ممارسة الرياضة بشكل عادي. نعم، هناك أيضا دكتور بعض الأشخاص يمرضون، يعني يكون عندهم هاجس نفسي فقط، هل يعني عرضت عليكم مثل هذه الحالات؟ هاجس نفسي ولا بد لازم يروح عند الطبيب. الطبيب هنا من أجل أول حاجة أنه يشوف الأعراض اللي يعاني منها هذا المريض بعد ما يتخلص من الإكزاما كلينيك تاعو، يعني التقلاب تاع المريض كي يقلبوه من الراس لرجليه باش يقول باللي هاجس نفسي. ما يقدرش اي واحد يقول انت راك تزيد عليها هذا هاجس نفسي، ولا المريض في حد ذاته يقول انا ما عندي والو غير هاجس نفسي. لازم الطبيب بعد ما يتاكد باللي ما كاين حتى اعراض اخرى، ما كان حتى اعراض ظاهره، مثلا يكون الانسان يسعل ولا يكون سيلان الانف، ما يكونش هذا هاجس نفسي. لازم يشوف طبيب هو اللي يطمنه ويأكد له باللي هذا ليس المرض وليس الانفلونزا. وكون مثلا ننبه الى انه كاين دي تيست يديرهم في ليترونجي انه نعرفوا مباشره هذا اسكو صح كاين فيروس ولا كاين بكتيريا. للاسف هنا مش متواجدين الجزائر، لكن ربما يدخلوا عن قريب ان شاء الله ليساعدونا في تشخيص الفيروسات من البكتيريا. وهنايا كي نكونوا نعرفوا هذا فيروس ولا هذا بكتيريا نكونوا نعرفوا اذا نمدوا لي زونتيبيوتيك المضادات الحيويه او لا. لكن كما قلت أي هاجس نفسي ولا لازم له الطبيب هو الذي يؤكد له هذا، لأنه في الأغلب الأحيان وفي بعض الأحيان يكون المريض يقول هذا راه يزيد عليه، خاصة في كبار السن مثلا الطفل الصغير يمرض يقول هذا ويزيد عليها كل مرة راه يمرض كل هذا، وما يديش للطبيب حتى نصيبوه بمضاعفات أخرى ولا تشخيص تاع مرض واحد آخر كامل ماشي غير لاغريب. لأنه كاين أمراض مثلا ضعف المناعة اللي تسبب هذا الرشاح المستمر ولا هذه لاغريب اللي ما تروحش كامل. هذا لازم له تشخيص حقيقي وزيارة مريض نعم. نعم، يعني هذه الهواجس النفسية وهذه المخاوف هل تؤدي فعلا إلى نقص المناعة دكتور؟ نعم الحالة الصحية والحالة النفسية عفوا للمريض هي سبب رئيسي في مناعته. يعني المريض اللي يكون
حالة نفسية يرثى لها، الفيروسات هنا تستغل الفرصة وتدخل. لكن الإنسان اللي يكون يعني المورال تاعو ديما طالع، ويكون شاغل نفسه في العمل تاعو ولا في ليزاكتيفيتي تاعو، راح يكون هنايا يديفلوبي مناعة أفضل من الأشخاص اللي يكونوا مرضى أو في حالة نفسية يرثى لها. نعم نعم. دكتور، قبل أن نختم هذه الفقرة، هل من نصائح تقدمونها للمشاهدين؟ نعم، بالنسبة للنصائح أعود وأكرر. بالنسبة لي أنا كعامل في طب الأطفال، أول حاجة لازم حماية الأطفال قبل ما نحموا أنفسنا، لأن الأطفال حتى وإذا ما كانوش أنتم كنتوا ناقلين للمرض وتقدروا يعني الأعراض ما تبانش عليكم مليح، الأطفال راح يكونوا بأعراض أشد وأحد، خاصة الأطفال اللي قل من عامين وأقل من عام. بالنسبة للوقاية يجب علينا احترام طرق الوقاية من غسل اليدين بانتظام كما كنا يعني في الكوفيد ونقصنا هذه الموجة الحادة، والحمد لله رانا تجاوزنا. كي يكون شخص مصاب مثلا تكونوا رايحين المنزل في عطلة ولا في حفلة، إذا كان شخص مصاب ماذا بكم ما يكونش معاكم ولا ما تروحوش ليه. كتقوية المناعة والأكل الصحي اللي دائما أنسيستي عليه. الرياضة، علموا أولادكم ولا أنتم مارسوا الرياضة، حيث أننا نرى زيادة السمنة في الجزائر بشكل مفرط بسبب عدم ممارسة الرياضة والأكل غير الصحي والأكل تاع برا ولي ساندويتش ولي فاست فود. هذو الطرق التي أنصح بها اليوم في الوقاية من هذه نزلات البرد والزكام. نعم، بما أنك تتحدث عن الرياضة وتنصح عن الرياضة، هل تنصحون أيضا بالسباحة عندما يكون عندما تكون درجة الحرارة منخفضة؟ بالطبع السباحة في الأماكن المغلقة. المسموحة للسباحة، نعم المسموحة للسباحة، ماشي سباحة كما يفعل بعض الأشخاص في البرد الآن ويروح البحر ويقول لك أنا ما نمرش. هذه أنا لا أنصح بها. لكن السباحة كرياضة في مكان يكون نقي، في مكان ما يكون فيه غاشي، في مكان يكون سليم، ونتبع طرق الوقاية، نلبس كنجي خارج ويكون يعني الدوش دافئ، عادي جدا يستمرون في رياضتهم المحببة. نعم، شكرا لك دكتور خالد لا، حسين، شكرا على شكرا واجب. على كل هذه التوضيحات. شكرا على الاستضافة. شكرا. العفو.